حبيت نقول لكم اللي رانا التوانسة مظلومين في ألمانيا. أنا مظلومين. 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 مظلومين الحم والمشي والشراب. هذاك هذاك نوريجا. نوريجا بابلو اسكوبار. السمارة. Comme si je n'existais pas, elle est passée à côté de moi. Son regard, Madame Samara, j'ai dit Aïcha, prends tout pour toi. Oh, voilà, mystère, voilà, mystère. Regarde, اي حمد الساحة يا اخوي الكل موجودين كل موجودين على قفصة 50 سنت يا ربيع ربيع واحنا قابس واحنا قهبايه 50 دورو 50 دورو قالوا لي نجيو ال 11 قالوا لي نجيو ال 11 ونص جاو ال 5 ونص